السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي وانتم تفرجوا في هذا la vidéo. مرحبا بكم في قناتي Beauty with ايمان. Merci beaucoup على الدعم نتاعكم البنات حبوباتي، نحبكم بزاف وميرسي على les commentaires الحلوين كيما نتوما. اليوم حبيت نشارك معكم يعني طريقة في اختيار واقي الشمس. هذه الحاجة اللي راني أنا مجربتها وحبيت يعني نعطي لكم بعض النصائح في اختيار واقي الشمس. جبت لكم أنايا نوعين من البشرة، جبت لكم للبشرة الدهنية على حساب البشرة نتاعي، وجبت لكم البشرة يعني تكون مختلطة العادية. هكذا تقدروا تشوفوا نتوما على حسب النوع تاع البشرة نتاعكم. كيما على بالنا في الأسواق راهم يتباعوا بزاف الأنواع تاع واقي الشمس، وتحتاروا des fois كيفاش تخيروا l'écran total تاعكم. انا اول حاجة نقولها لكم، ما تشروش l'écran total اللي يكون رخيص، يعني البشرة نتاعكم ماشي خسارة فيها l'écran total اللي يكون غالي، يعني سوا 160، 150، 200، 300، يعني maximum 300 mille. ما كنتش راح تلقاو يعني écran total اكثر من 300 mille. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، اشرو شغل à chaque fois نقول لكم اشرو الحاجة اللي تكون تاع le visage تاع البشرة نتاعكم، اشروها اللي تكون عند pharmacie، ما تكونش عند cosmétique، parce que ال cosmétique يتعرضوا بزاف لاشعه الشمس وتكون يعني الحاجة نتاعهم ماشي l'original. ولا la pharmacie يعني حافظوا على les produits اللي يجيبوهم ويجيبوا des produits originaux. Voilà، هذه الحاجة ال deuxième. انا الحاجة الاولى اللي راح نهضر لكم عليها، راح نهضر لكم على Bioderma، parce que انا la peau تاعي يعني دهنية grasse، خيرت لها Bioderma، راني نداوم فيها à chaque fois، كل ما تخلص لي نعاود نروح نشري واحدة اخرى، عندها شحال وهي مولمتني. Voilà، يعني كل ما تخلص لي نروح نشري يعني علبة واحدة اخرى. Vraiment عطاتني résultat يعني هايلة بزاف. انا من قبل كنت نستعمل هذه مكتوبة لهنا fluide، aqua fluide. Voilà، هاي ليك، voilà aqua fluide، يعني ما فيهاش différence مع la crème، mais par contre هذه aqua fluide جاية خفيفة عليها، la texture تاعها يعني خفيفة، mais la crème شوية تكون شوية يعني ثقيلة عليها، في la texture تاعها تكون ثقيلة. Voilà، هذه هي l'emballage تاع Bioderma، مكتوبة une crème très haute protection. صح هي la haute protection، يعني la protection تاعها عالية بزاف. انا خيرت لي تكون فيها l'SPF 50 plus، peau sensible، texture invisible. انا خيرتها invisible يعني ما فيهاش لون، هي بيضة. ما نحبش ال teinté، فيها ال teinté mais انا ما نخيرش تكون teintée. Voilà، sans parfum، sans parabène et résiste l'eau، يعني تحمل الماء، يعني même si تروحي بها البحر وتعومي بها يبقى l'effet نتاعها في la peau تاعك، mais l'effet تاعها ما يبقاش بزاف، parce que هاكي دخلتي للماء وغسلتيها alors لازم لك تعاودي. حنا رانا نهضروا على الحماية من اشعه الشمس، ça veut dire لازم تعاودي la deuxième couche تاعك تاع Bioderma. Voilà، هاد la Bioderma دير 165,000، يعني normalement تكون في متناول الجميع، هكذا نقدروا نقولوا تكون في متناول الجميع. Mais انا ننصحكم بها Bioderma، يعني عطات لي des résultats très très bien، ما خرجت لي des boutons، ما عندي احمرار في وجهي، يعني حمات لي صح البشرة نتاعي من اشعه الشمس، ما عنديش كامل الاسمرار تاع البشرة. Voilà، هذه هي Bioderma. نوري لكم كيفاش جاية من الداخل، جاية كيما الاخرى برك، هذه ال bouchon تاعها شوية صغير وهذه ال bouchon تاعها شوية كبير، نبدلوا لها la forme. جاية blanc من الداخل هكذا، لكم برك شوية باش تشوفوا باللي la couleur تاعها elle est صح invisible، يعني ما تخلي لكمش هكذا. دخلوها مليح في la peau تاعكم، ما تخافوش من الزيت اللي فيها parce que ينشوفوا راح تشربوا كامل la peau هكذا، ما يبقى والو، تعطيكم شوية une brillance. هذه انا نديرها في بلاصة الكريم المرطب اللي نديرو قبل ما ندير ال BB crème. Voilà، يعني Bioderma vraiment هايلة بزاف، ننصحكم بها. اللي عندهم البشرة الدهنية directement يروحوا عند la pharmacie demandو Bioderma، sinon اذا ما لقيتوهاش demandيوها على واحد سمانه زوج سمانات يجيبوها لكم. هذه بالنسبة للبشره الدهنية. اما للبشره العادية كما نقولوا عادية الى مختلطة، نعطي لكم هذه Avène، déjà راهي مكتوبة لهنا peau sensible normale à mixte. هذه تاني très haute protection، هذه émulsion، l'SPF تاعها 50 plus. Antioxydant. Même هذه ما فيها ni parfum ni alcool ni produit، حتى حاجة تهلك لكم البشرة نتاعكم. Très haute protection. هذه Avène معروفة بزاف وفيها بزاف، فيها la gamme تاعها anti-rides، فيها le baume à lèvres نتاعها، فيها le gel nettoyant، فيها بزاف صوالح. Avène يعني une marque connue بزاف هايله. كيما قلت لكم فيها ال 50+ SPF وفيها هذه ال UVA. هذه ال UVA كاين des fois تلقاو UVA و UVB. ال UVA هي اللي تقاوم لك العلامات تاع تقدم السن، يعني الشيخوخه. Avène فيها هاد المميزه، وال UVB هي اللي تحمي لك البشرة نتاعك من الحروق تاع الشمس. يكونوا des fois عندك واحد les brûlures في البشرة نتاعك، عندك واحد الحروق هكذا، ال Avène هذيك اللي فيها ال UVB هي اللي تحمي لك البشرة نتاعك من اشعه الشمس اللي تكون زايدة بزاف. Voilà، Avène le prix نتاعها يدير 214,000، هذا هو le prix نتاعها. بالك تلقاوها 200، 212,000، كل pharmacien شحال يحسبها. Voilà، هذا هو l'emballage تاعها. فيها كامل واش تسحقوا، فيها التركيبة نتاعها لهنا من واش متركبه. Voilà، فيها كامل كيفاش تستعملوها، فيها كيفاش ديري وكيفاش ديريها. انا l'écran total تاعي Bioderma نستعملها كل 4 سوايع، يعني اذا قعدت la journée complète وانا برا في الشمس، كل 4 سوايع نعاود ندير Bioderma. Même Avène، même La Roche-Posay، même Vichy، اي écran total كل 4 سوايع تستعمليها. ما تكثريش بزاف في وجهك، ديري deux boutons، وحده منا وحده منا في خدودك، وحده في الذقن تاعك، وحده في الجبهة نتاعك، وتبقاي تماسي في وجهك حتى تدخل لك مليح في la peau تاعك. ما تعاودي فوقها حتى حاجه، يعني تبقى لك la peau تاعك lisse، ما تخافي من والو. Voilà، جاية هكا l'emballage تاعها، هذا هو l'emballage. Voilà، جاي هكذا، نسيلكم هكذا. هذه تاني blanc، ماهيش teintée. La texture تاعها يعني ثم ثم تدخل في la peau، ما تخافوش كامل منها. هكذا فيها شوية brillance، mais تروح لكم une fois ديروا BB crème ولا ال fond de teint تاعكم وتخرجوا بها برا normal. Voilà البنات، هادو هما les deux écrans total اللي انا راني مجربتهم وحبيت نعطي لكم رايي فيهم. يعني magnifique، top، ما عندي ما نهضر على Bioderma وعلى Avène، des marques connues متواجدين partout، والاسعار تاعهم كيما قلت لكم يعني في متناول الجميع، تقدر اي وحده تشريهم. انا franchement هاد les deux marques راني كيما قلت لكم à chaque fois تخلص لي وحده نروح نشري واحدة اخرى. وفي الصيف ما غير ما تتهاونوش على l'écran total، ما تقدروش تخرجوا بلا l'écran total، ما ننصحكمش تخرجوا بلا بها. Voilà البنات، ان شاء الله يعجبكم la vidéo نتاع اليوم. اذا عجبتكم la vidéo ديروا لي j'aime وتخلوا لي في les commentaires اي استفسار على هاد l'écran total. نلقاكم في فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو في رواحكم حبوباتي و bonne journée.